طريقة عمل التيست مود لغسالة 10 كيلو توب لودنج. أول حاجة طبعا بندوس على غسيل وعصر وباور مع بعض، لازم يكونوا مع بعض. بيبتدي بعد كده ندوس على مستوى المية، بيديني C2. ببتدي أجرب بيها صمام دخول المية ومروحة الغسالة يمين وشمال زي ما واضح على الكارت حضراتكم، وبنتابعها مع الغسالة طبعا. ده أول اختبار للصمام وللمروحة يمين وشمال. بعد كده بندوس على مفتاح مستوى المية مرة تانية، بيديني C3. وده اللي بقدر من خلاله أجرب الطلمبة اللي واضحة مع حضراتكم، اللي بتيجي تطفي الصفرة دي لتحت. نبتدي نتابع الصرف بتاع الغسالة، وبعد كده بيبتدي بعدها بفترة بسيطة جدا بتشغل لي الحالة الخارجية للعصر. الحالة الاستانلس بقى نفسها بتلف في مرحلة العصر زي ما واضح قدام حضراتكم في الكارت. فهنا احنا بنختبر الصمام والمروحة في E2 و E3 بنختبر فيها الحلة. بعد كده بنختبر الكارتة كلها بالضغط مرة تانية، بتبتدي تعمل لي الألارمات، بتختبر لي جميع الأجزاء الكهربية للغسالة والكارتة طبعا.